السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله في هذا الفيديو غادي نكملوا التي بي في المود ديكونيكتي. اليوم ان شاء الله غادي نخدموا لي بوطون دو نافيغاسيون في المود ديكونيكتي. دونك الديزاين ديال الفورمولير هو هذا اللي كتشوفوا فيه. ديجا حنا خدمنا في الفيديو السابق لو بوطون ريشيرشي، وضروري انكم ترجعوا ليه لانه حنا من بعد في اخر الفيديو كرييت جوج ديال لي فونكسيون اللي هي لا فونكسيون ريشيرشي او لا فونكسيون افيشي اللي غادي نقدروا نستخدموهم في هذا الفيديو بدون شرح او ديتاي ديال الشرح، لانهم ديجا دويت عليهم ويعني شرحنا ليتاب من الاول حتى لقينا هذوك لي دو فونكسيون او لي دو ميثود اللي هما لا باز ديال هاد لا سويت هذا. دونك كنتمنى اي واحد ما شافش الفيديو يمشي يشوفو، يرجع يكمل معنا هاد الفيديو ديال لي بوطون دو نافيغاسيون. دونك بوغ لي بوطون نافيغاسيون هما هاد الربعه اللي كاينين تحت في الفورمولا، هذا اللي فيه لي دو سامبول ديال انفيريور غنقصدو به لو بروميير، لو كونترير ديالو هو لو ديرنيي، واللي فيه انفيريور هو بريسيدون، اللي فيه سوبيريور هو سويفون. دونك ان شاء الله نبداو التي بي او نبداو الفيديو ديالنا باش نشوفوا كيفاش غنخدموهم بواحد الطريقه تري سامبل. اول حاجه في الفورمولير غادي نمشي نزيد لي بوطون الا ما كانوش عندي، وغادي نحاول نبدا نكوديهم. ديما فاش تنبغيو نبداو نكوديو كنبداو بالبروميي و ديرنيي هما الاولين، ومن بعد نفكروا في سويفون و بريسيدون. دونك سي لا ميم شوز. انا غادي نمشي لو بوطون بروميي، نكليكي عليه ندخل لا بروسيدور فينيمونسيال ديالو. تو سامبلومون غادي نعيط لا ميثود افيشي اللي صاوبنا في الفيديو السابق، وغنعطيوها الناس افيشي لينا اول اليمون، يعني نعطيوها البوزيسيون ديال داكشي اللي بغينا تافيشي هو الزيرو. بالنسبه لو بوطون ديرني نفس القضيه، غير هنايا غادي نعطيوها عوض الزيرو غادي نعطيوها اخر واحد، يعني غنجيبو دي اس، غنجيبو التيبلز اللي خدامين بها ونديرو الكونت ناقص واحد. دونك نمشيو نجربو هاد لي دو بوطون. دونك عندي سي اي ان ما كنتش زايده في لا ميثود افيشي ديال الفيديو السابق، غنمشي نزيدو باش يبان ليا، لان حنا كنا كنديرو لا ريشيرش بالسي اي ان. دونك كان كيتكون عندنا ديجا هنا، غنزيدو تو سامبلومون واحد السطر في هذيك افيشي كما كتشوفوا. غنمشيو نخدمو بروميير او لا بريسيدون و سويفون، عندهم نفس لا لوجيك. بريسيدون دونك بريسيدون كنحتاجو اننا ندوزو المرحله الاولى ديال لا ريشيرش ديال ليليمون اون كور افون ما نديرو لافيشاج. بغيت نخلي هذا التكست بوكس ان بوين تكست نخليه، ما بغيتش نقدر نعطيه بارامتر، ماشي مشكل حتى الا خليته سي با غراف، حيت انا كنغوشيرشي توجور به في هذا ليكزامبل. ولكن بصفه عامه من الافضل انه نديرو بارامتر باش الا كان عندنا ريشيرش باغ نون ولا بشي معلومه اخرى نقدروا نديرو لا ريشيرش. لا بوزيسيون غنديكلاري لا بوزيسيون فين غنريتورني داكشي اللي عطاتني ريشيرشي، كتعطيني النمره ديال هذاك لو بروبريتير اللي لقات. الا ما لقاتوش غتعطيني ناقص واحد. من بعد لا ريشيرش ندوزو للمرحله ديال الافيشاج، وغنعطيو لا ميثود افيشي غنعيطو ليها ونعطيوها بي ناقص واحد، حيت حنا بغينا هذاك لو بريسيدون. خديت البوزيسيون ديال شكون اللي مافيشي دابا وغنقص منها واحد باش نافيشي اللي قبل منه. دونك هنا غنقولوا الا كان عندنا البي كبر من صفر غادي نقصوا منه واحد، اما الا كان تساوي صفر فبيان سور غادي نقولوا ليه لو بروميير ديجا افيشي. دونك الا دوزنا هاد بريسيدون مزيان راه سي لا ميم لوجيك، غنديروا ليه كوبي كولي وغادي نبدلو
فقط البوزيسيون عوض بي موان زر غنديرو بي بلس 1 او بيان سور غادي نديروه حتى هو فيه لو تيست. اذا فيه حتى هو جوج مرحلات. المرحله الاولى هي لا ريشيرش ديال بوزيسيون ديال ليليمون اون كور، كنستخدموا فيها لا ميثود ريشيرش اللي ديجا صوبنا. الا ما كناش ديجا صوبناها غنحتاجوا نعاودوا نديروا كوبي كولي لهذيك لا بوك اللي وسطها الاف اللي خدمناها حنايا في الفيديو السابق ديال ريشيرشي. كنتمنى انكم تكونوا شفتوه. او الا كنا خدمناها فقط كنعيطوا لا ميثود هنا. هذا هو يعني لافونتاج ديال انك تخدم بميثود.